بسم الله الرحمن الرحيم. يبرود 3/1/2013 صار قصف على بيوت المدنيين من العدو الأسد. الله أكبر عليك يا بشار. الله أكبر. لا هون هون على الخطي هاي. لا لا بس نفسه. فيديو.